المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. साफ उसने रखे संभाल साड़ा संभाल بسم الله الرحمن الرحيم. सुन कर अच्छे से पास आएगा وهذا البلد الأمين. कुछ करना बैठा नहीं जा रहा यहीं पर है. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. बे हट रहा बे सबका करना बे वो कुछ कर रहा था. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. अरे वो साथ हटना पाए प्लीज. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. سبحان فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. ما شاء الله. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. فما يكذبك بعد بالدين.
أليس الله بأحكم الحاكمين آمنت بالله صدق الله